سلام لذكر اسمك زمن كرت عيمو مزمور 85 من قصانيت هاجر زغبر صلوت وغزابيهر نمدرخا محرت جبرك الله نهزبخا نويت يعقوب حبتم ملسكالهم ابسا حزبخا حدكا نبزل حتياتم كا يقربلكا نقول معتكا ارحقايو كم ندري قطعخا تملسكا واملاخ مدحنا حدش يوت هبنا نخراخاون كبان ارحقو نزل عالم دو تكوريلنا إخا كراخاس نولد ولدو ختنوح إخا نحنا حزبخا بأخام انتيخ نحقوس ملسكا هيوت هابنا وغزابيهر محرد كارينا مدحن كون هابنا أنا نتغزابيهر أملاخ زبلو أسمع اللهو نحنا نابت منقد عشنت انت زي تمليسنا نسون عنا نهزبو سلام أتسفيرنا له بحقي أب هاجرنا خبر እግዚአብሔር كحدر إيو مدحانو نتم زفرهو قرب أميو محرتن حقن تراخبا حقن سلامن تسمع معا حق ود سب كم مدري كتبقليا صدق እግዚአብሔር ካብ ሰማይ ክትጥምትያ እግዚአብሔር ድማ ሰናይ ክህበና እዩ ሃገርናውን ፍርያታ ክትህብያ صدقي كقدميو ክትከይድያ መንገድ ኸኣ ክትጸርገሉ እያ سلام لذكر اسمك زمن كرت عيمو